ندونيت زول مرحبا يسون مع السلامة يون مع السلامة بيني ديك الشمال الزول وين يبغى نديس هذا قصار يدي مرحبا يسون. أزول أزول هذا بلي كنا في مكليكات. عسلامة قناة القناة الجزائريين موفق أختي، صحيت يعطيك الصحة. مرحبا بك الزول فلا، مرحبا يسم القناة الجزائريين. وقيل أول مرة ياك، أول مرة اللي دخلت عندي. أنا عطيتك مفتاح، هاي انت الأولى. مرحبا بك، مع السلامة. أول like، شكرا على ال like. استنى نعطيك مفتاح. OK مفتاح عندك. مرحبا بك، مرحبا يسم، مرحبا. لا أختي نرقب من بعيد. تراقبين من بعيد. معليش معليش معليش، كيف كيف. انا في الساروت المفتاح la première fois زعما عطيت لك المفتاح هذا اللي كنت قاصده، مانيش شافيه بلا ولا. ربي يحفظك اختي، ميرسي، يعطيك الصحة. يحفظك. واش راكي لاباس؟ صويتي لي بخير. شوفي نسينا الوهات لوني منسي. ماما انتي مرحبا بك معنا في قناتي. voilà مش في غام الا غام ناخذ ما غام ناخذ ما ناخذ ما مشاهدة. بغي غادي ما زورك مدنا خاطي ولا زرتك ولا لا لا. زولا روتين. مرحبا يسم اقلق ça va سكرين تزلي وين تنتو قليقي مرضى كي ناس مقاد حتقصر شطح. مرحبا بك خالد information الزول، مرحبا يسك. الو حول ها ها ها، راني جيت وجدي القهوة، قهوة ولا تاي؟ انت صحاب تاع صحاب لاتاي ولا صحاب القهوة؟ ها قهوة ولا تاي الفهم. خالد السلام عليكم، كيف حالك يا اختي؟ راني لاباس مع الوقت، مرة هكذا رانا غير نجرو نجرو نجرو. انا حتى دوك اللي راني قعدت معاكم. شل شل شو لونكم؟ شو لوني؟ لوني أصبح أصفر بعد التعب الشديد، مصبح وانا نجري. شو لونك؟ ولا اصفر وتشي ولا اصفر. اسمعوا لي تاني هادو. ملك الزجال اهلا بك. احمد السلام عليك. ادخل عبا روتين خلعتي مالك. بالتوفيق للجميع، شكرا، يعطيك الصحة مالك. احمد منورين مينا، منورة بك، مرحبا بك، شكرا على الزيارة، شكرا، يعطيك الصحة كي زرتني. Routine moi aujourd'hui à la maison. ايه maison اش تخدم دير؟ خملي وطيبي، هذيك هي. انا دوك اللي خلصت الطياب وخرجت، ديت جبت الدراري يديروا sport تاعهم وانا قاعده. خالد انا صاحب القهوه. ها انت صحيت، تعطيك الصحه. ما طمعنيش انا pâtisserie نموت عليها. ايه على pâtisserie، pâtisserie وال mille-feuille. Last time شريتها من واسمو الفيديو هذاك اللي درتو، شريته من ال shop تاع واسمو تاع المغاربة. ميلفاي هذاك هايل. بصمة الثانية، شكرا، يعطيك الصحة أحمد، يعطيك الصحة. روتين، OK، c'est bien. شو c'est bien؟ c'est bien. Indian Cuisine، السلام عليكم، السلام عليكم Indian Cuisine. Indian Cuisine، مرحبا بك، العسلامة، مرحبا يسم الزول في اللماء. خالد، مرحبا بكم جميعا. مطبخ الهندي والمغربي Morocco، حفل موفق إن شاء الله. شكرا أختي والأخ Indian Cuisine. دوك ما فهمتهاش هذه. مطبخ الهندي والمغربي Moroccan Indian Cuisine. إيه انت واسمو مع and واسمو إيه، فهمت، درتي طويل العنوان تاعك. نخليها كان انا Morocco، نخلي الهندي، الماكلة تاع الهنودة وحدها. حفل موفق ان شاء الله، شكرا اختي. خالد، اي خالد، ما عطيتلكش مفتاح حاجه، انت جيت جديد. وش قلت؟ اقوى ترحيب كل الحضور الكرام، اقوى ترحيب، شكرا يا اخي. المفتاح لك ياك تساروت، عطيت لك مفتاح. ابو فارس، مرحبا يسك، مرحبا بك. السلام عليكم. امسيه، أمسية ماذا؟ كريمة، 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 نقول تبارك كريمة، مرحبا بك كريمة، أهلا مينا. حتى الجمعة مباركة عليكم وعلينا، شكرا. أنا راني في تركيا ليس في الجزائر. أوه، تركيا، اسمي سكنت. تشكرات، تشكرات، تشكرات خالد. بصح انت جزائري، جزائري تسكن في تركيا، جاب لي ربي هكذا. البارح واقيلا كانوا يقولوا هكذا. ولينا زروقة، يا سلام، زروقة ملعية. أمينة من منى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعطي لك مفتاح. أهلا، كيف كغيمة؟ كغيمة، أهلا كغيمة. هايلة. هسنا نعطي المفتاح أمينة، أمينة أدم، أمينة المفتاح عندك. OK، قال لك كغيمة، حنا تصب الشتا عندنا، بس بصحتكم والله. واسمو حتى دوك دخلت الشتا البلاد الجزائر كيف كيف والله. واسمو انا شفتهم كي كانوا يتصب الشتا تما، والله كي تقولي شتا كيما شتا. بصح من جهة مليحة، من جهة ماشي مليحة. الماء هادوك اللي قطعوا كاع الحشاوش تاعهم، فلاحين هادوك اللي نحاو، اللي داروا الحشيش هادوك كاع مساكن يخسروا لهم. كريمة قالت لك حنا تصب الشتا عندنا. نعم، مليحة. فارس، نوركم أمينة. كريمة فارس، ها ها ها، هي تضحك عليك. اسمها كريمة، كريمة، والله نسيت شكون، وقيلا الشيخ تاعنا اللي كان بكري يقولنا كريمة، يزقي الوحدة كريمة. فكرتني كريمة. وكاين واحد الشيخ تاعنا يقولنا راسكم مخشين، ما حبش يدخل لراسكم، راسكم خشين. كريمة، خالد الزول فلا فلومن. Non non non، ماشي فلومن، فلاون، فلاون و ألف النون بدون مو مو هذاك. الماء الماء المضمومة هو الضمة. الزلف اللون. أمينة، أخي فارس، الله يبارك، خدمتك. فارس خدام هايل. يدو تصنع حوايج هايلين. كريمة من تضحك، كريمة تضحك. فارس رجعوا يضحكوا عليا بنت بلادي. شت شت كيفاه حاجة ما يقدروش يديروا واش راك دير خويا. صبعتين هادوك. هدري بالقبيلية أنا نفهم يا أختي. يا سيدي على همة لا كتبت لي azul fellawen. ها azul fellawen، azul. مرحبا يسك خالد، مرحبا يسك. دي القناة كاين la chaîne كاين les Kabyles à Londres. يبارك فيك ميناش. فارس صحيت خد اني في وين راك؟ وين راك؟ راني في تركيا باش نجيب هواتف ذكية، سأبقى شوية هنا. yeah، that's good. مالا مليح، مالا واسمو business مليح. اخي كاش تربص عندك؟ تربص عندك؟ السلام عليكم امينه، يسقسيكي عليك ولا كاين تربص عندك عند فارس ولا عند خالد؟ خالد يوري لك ال business تاع التليفونات خير وقيله. فارس مانيش نضحك عليك. كريمه قتلك مرحبا بك official store. السلام عليك، مرحبا بك. واش راك؟ كاش جديد من عندك؟ مرحبا بك. روتينا تضحك. فارس عارف كي عارف كريمة نحب نضحك معاك. كريمة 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 يقر قرون ما كريمة ما حبش تدخل القراية في راسك كريمة. ها كريمة قال لك الشيخ تاعك هكذا بكري كان يقول راسكم خشين، ما تقد ما تدخلش القرايه، ما تدخلش القرايه راسكم. نعم أمينة تفضلي. وين تفضل يا فارس؟ أمينة أهلين. كريمة كريمة أمينة les accessoires فضة ولا واش؟ قالت لك راك دير الفضة ولا نحاس؟ les accessoires فضة ولا واش؟ فضة ولا نحاس وقيلا يقولوا، ولا نحاس وقيلا. قالت لك واش راك دير؟ تعشيتو ولا مازال؟ كشاشة واش طيبتو اليوم؟ انا درت طعام واسمو official شكينو هرب official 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 store. واقيلا عندك انت store. واش دير official؟ هاك story في واش في واش واشنو؟ ها هي دخلت China تاعنا. hello my friend les music China from China. hello، welcome my friend. I will give you the key now. hello China music is هذه تغني from China. she's a singer. يتعلمون عندي، يتعلمون عندي. hello، I give you the key. welcome. تقدروا تدخلوا ليها هذه China هذه. no please don't put the thing. كي تعلم ولا تخدم وحدها. oh my days. can you remove the link please China the music without link please. ها ثو بداو شنو؟ ها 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 تضحك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها بابليون azul مرحبا يسك. امازيغ المغرب المغرب. نعطي لك مفتاح. Okay، شوفوا دوك تشاينا هادي اللي ما حبتش تنحي. كان يو ريموف ذا ثينغ؟ انا ريموف ستاندرد. Okay، دوك كي تعلم ولا تخدم. Please, can you delete the link, please? China, China, China. كيف حالك اختي؟ لا باس. شفت الفيديو تاعك مقبيله، درت لك مشاهده. وعليكم السلام كريمه. سلام خالد. فارس عمل علمت 35 واحد. لا بس الحمد لله. صافي عندك واسمو مليح كي تعلم. يعطيك الخير، شكرا. أوبا، قريب طاح التليفون تاعي، accident grave. كريمة جيبي الدجاجة ويضحك فارس الصبري. ها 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 ها. خالد information. Hi هيو اول اولا تعرف تشاينا؟ هدر مع تشاينا، تشاينا هادي. Yeah, I will give you the key. صعيبة أخي فارس ولا سهلة؟ Okay، فرانسيس دارن. Hello, good night, good night. هيت ايش يا السينما؟ استنى استنى، نتفكر نتفكر، نعاود نتفكر. Okay, is done. كل شيء بالماهل أمينة. ايش واش الماهل؟ الماهل يسهل. باكو saludo desde مكسيكو. Hello, welcome. حكم الدغ. ادخلوا لبعضكم، ادخلوا ادخلوا. I give you the key so you can hello Francis. Hola Francis. Hello, you, welcome everyone. Please, what is called the music, remove the link so I will be nice to you. شكون يقدر ينحي لي؟ فارس، تعرف تنحي لي ال link هذا تاع تشاينا هذيك؟ نا سميسك سميسك انتو روتين زمرت ديلايتير نا تكنيك زمان كسان. أمين يكلف matériel ولا لا؟ ولا لا لا يكلف matériel ولا لا؟ لا كواش باشو المهم الى matériel. أمينة واش من la matériel؟ فرانسيسكا كي وقع اسمه راينا. اها، okay, moderate for you channel. Okay امينة، عييت نحييها، عييت نحييه. قدرتي تنحيه فارس؟ ماشي شي كبير امينة، تعتمد على اليدين. ها ها، اليدين وواحد يكون عنده خطر كبير. كريمة مع السلامة. كريمة مع السلامة. بسلامة أختي، صحيت على الزيارة، يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة. دخلي لهادو اللي دخلوا دوكا واسمهم برازيل ومن la Chine، دخلي عندهم قبل ما تروحي. أمينة قالت لك الفضة منين تجيبها؟ بغات تتعلم. باكو فرانسيس سول saludos ليندا. Okay, your name is Linda. Hello, you welcome, Linda. فارس جيبي الدجاجة قبل. هيا بالدجاج déjà، ودجاج واسمو تاع واسمو تاع الدار، ماشي تاع واسمو تاع تريسيتي، organique. اخي فارس، نحب الفضة بزاف، نموت على اشغال يدوية صراحة. تشريها اخت امينة، تشريها. حتى انايا نحب الفضة، déjà راني لابسة في الفضة هنا في يدي. نحب الفضة، بصح في واسمو ما نقدرش نلبسها بزاف، surtout في السخانة. فارس، نجيب لك ها كلمة كلمة قالت لك نجيب لك نتاع العرب. فرانسيسكا، gracias gracias، thank you فرانسيسكا. دخلوا عندك عندهم، لي دخلوا هادو فرانسيسكا ود واسمو اخت امينه ادي حبيب حبيتي نفهمك. اختي امينه أد حبيتي نفهمك، فهمني واش؟ هاوليك الرقم ونفهمك دي بغيتي. واش تفهم لي امينه؟ من تقدر تعلم واحد، بغدا نتعلم واحد. فرانسيس saludo فرانسيسكا، كنت قال saludo. subscribe to فرانسيسكا. يمكن كنت يقان تسوا سلي Spanish abonado abonado وقيلة abonado to فرانسيسكا. gracias فرانسيسكا، saludo. دخلوا عندها، دخلوا دخلوا لفرانسيسكا. فرانسيسكا so la vie minuto. نشوف اسمه قدرت ندير لها التليفون كيقوم ماذا يقيم. فرانسيسكا كان شي تسميات ناس خدمة. أمينة، أنا من دخل قالت لك أمينة كي نجي لجيجل نقول بابا ونجي عندك إن شاء الله. نجيو أنا وبابا إن شاء الله. إلا حبيتي تعلمي مليحة. bye حتى مينا، bye حتى مينا. كريمة، وشنو bye حتى مينا؟ فرانسيسكا soy la vie top amiga linda. okay amiga amiga. انا ما ندخلش عندهم، صامتين، ينزلون روابط وتهدر معاهم ويزيدوا يتفرعنوا عليك. okay، انا ما نعرفهمش. هاي déjà دي دخلت برك، دخلت بالرابط تاعها. okay، مرحبا بك امينه. فارس، راك وقيله بديت تخرف. امينه، okay okay، مرحبا ب okay، مرحبا بك امينه. عجل قالت لك نجي. okay okay، نزلي الرقم امينه. امينه، نزلي رقم. ما تنزلش رقم والله نزلته خفي واسمه. حكمية، شدي رقم هذاك ونحيه فارس. déjà هذيك درت لي الرابط بالخف، نحيه هي كتبيه امينه. ماري كانالد Olga amiga. Hello Mari. Welcome. فارس قولي لفرانسيسكا دخلت. إيه، كتبوا واسمو هي تفهم. فرانسيسك اللي كتبوا فرانسيس فرانسي بيسكا فرانسي بيسكا. فارس he subscribe to your channel. أمينة ها ها عندك تديه الشنوية أخي فارس. فارس كستورك أمينة رفديت numéro التليفون هذاك ونحي التليفون تاعك، ماشي كل واحد يديه دوك يكسروا الكراس ومانطو ماشي مليح واسمو ال live هذا. دياز الزولما الزولما جزائرية في إسبانيا sœur الزولما sœur. يا خساري الزول الزول في اللام تجزائري تقول إسبان الزول في اللام. أمينة فاسيه فاسيه هي هو هو راهو خلاه. ماري كانال اسمي نعطي لك مفتاح ماري. sorry ماري give you the key. Subscribe to your friend here. ماري you have key. صاي أمينة صاي فارس شكرا خويا العزيز. ماري okay ماري you have key now. You can subscribe to your friend here and leave the message so they can get back to you. I hope you understand. Gratidio amiga. Gracias, gracias. Gracias. Gracias, you welcome. Welcome. Amigos, amigos. وفارس اكس عين اثنين نحي numéro هذاك فارس عبز عليه ومن بعد يجيك واسمو الكتيبة هكذاك وين يقول لك supprimer supprimer وفارس فارس باكو. hello باكو صاي نحيتو راهو يبان عندي هنا راهو مازال يبان هنا. يا خسارك اللي يدخل هنا يديها والله غير يكسروا لك راسك. ماري كانال the world. Subscribe to Mari, please, everyone. Subscribe to Paco, please. Hi, Paco. أنا نكسر لهم راسهم. أي لو كان عندك numéro تاعهم. باكو ماري saludos. ماري saludos. Hello ماري saludos. فارس رقم تاع التليفون ماشي مليح في واسمو live هذا تاعي يروح la poubelle. فهمت ان شاء الله فهمت. نحيه please. Hello باكو ماري كانال say hello باكو باكو hello hello friend. والله نحيته هاو يبان منا ياك راهم تعليقات عندي هنا. انت راكي تشوفي فيه. لا، مانيش نشوف دوك، راني نتبع الرسمي. فرانسيسكا راحت. فرانسيسكا، where are you? Subscribe to each other, please. Everyone can. Paco, dile Marie que está bien linda. There you go. You just first, yes. Dile Marie que está bien linda. ماري، ماري، واش معناتها؟ راني نشوف تم سحب رسالة. واش من رسالة؟ मैं hot chocolate और वही जब तक खाना ready something. تم سحب الرسالة. Ah, okay, I gave her the right. All right. Subscribe to Paco, please, everyone. Tulsi or Huh? Yeah, my hands are like very. I دخلوا was on the vein also. She was like, why? Is دخلوا subscribe to Mari My hands are Canal. Always like that. It's in India Please, also. everyone. For sure. You said that cold Everyone, and welcome. everything, right? It does not work. Hello, everyone. Huh? No, not now. I'm saying in general also. When I'm very, very warm. مرحبا. آه، واسمو جزائرية في الإسبان. نسيت ما عطيتلكش مفتاح. آه، ما حبش يعطي لي. واسمو زيدي تعليق واحد اخر. نشوف. سمحي لي، والله نسيتك. ما حبش يعطي لي مفتاح. فارس، والله ما نحيت ال numéro هذاك تاعك. Always like I will be not cold anywhere else but the hands and the feet. Feet are thankfully. فارس، ابو فارس، نحيه. ماري It takes كانالد time to راهي راهو قدام جزائرية في إسبانيا، ما قدرتش نعطي لها الساروت. وقيل مازال ما درتيش abonner, c'est pour ça ما واسمو ما حبش يعطيني المفتاح. فارس، مازال numéro التليفون تاعك هنا، راك دير شاوانتل. Yeah, I was gonna ask. تسنى حتى يدوه كاع باش تنحيه. هم؟ Paco, Acha, acha, so this one didn't have you're crying. God bless you. Bless, bless you. Hi, Mari. No, no, I have a different Hi, list. Paco. Because how do you know it was not exactly like yours? Yesterday some Maybe he Arey, was but building a your machine. Battery you could have not, right? You can increase the power. I mean, maybe he was cruising because he did lower yourself and he had one. Yeah, it didn't look like something which can just accelerate. He was not pedaling, his legs were Went not by moving. in the flash of a second. How did you feel like that? You should team up, man. I'm like that. Long straight. I was paying attention, see? How was everyone? Why? You can't The only tell. Difference is I accept it. In my head, I'm still like, okay, no, no, maybe I want to see it to be His leg wasn't even moving. He was like, أمين، ولكن تسحبه وتخرج عندك إزالة ويقعد باين ما مسوحوش، ولكن هو داروا إزالة. And it is, and it is 25 kilometers. سحبه وتخرج This one, عندك إزالة ويقعد باين ما مسوحوش، ولكن هو داروا إزالة. All bike and it's like It is. 50 kilometers per hour. أنا عندي مازالو يبان هنا. कितनी जगह बाय बोल चुके हैं already. Paco. Okay, see you next. Que tal Marie de de donde Saludos, amigata. So I was telling her this I didn't get right now, just yesterday I was Paco, telling her, hi, right? welcome. So something, some meeting was going on, and like he was right. I have to agree, right? He was right. And I was Paco, like, you can no, subscribe but to just, Amina. Like no, right? I don't believe that. I have to see it to believe it, right? So I'm going on. At one point, I don't know. Generally, he doesn't give up, right? That day he's like, yeah, okay, Nishant, fine. There were three, four people on the meeting, right? I said my piece. Salud, Okay, what I'm saying is- saludos, I'm like, okay, see, I was right. I gracias. asked you to point out. Once the meeting got Gracias, over, gracias, he Paco. said, yes. Thank Like, you it's so like, much. He just asked me a question, right? How will this work? So, my whole argument came crashing down, right? I said, yeah, I didn't think of that. Okay, now. Why do you argue? Arey, I was very sure कि मैं सही बोल रहा हूँ. And again, you can maybe I would have turned out right, right? I agree, I'm right. But so that day he was Gracias, right. It's not Paco. necessary that it'll always be right. Yo That moment, also yes. City Omari. Else. Thanks you very much. Common factor between our Thank you very much. I said we both have a very bad temper, right? And then he said, okay, ask anybody. لما تزيدي s هذاك thank you very much ولا درتي s هذاك تنحي يون هذاك. At least in like maybe the professional side we have not seen that. So, I can't imagine him getting. See, नहीं देखो तुम लोग दोनों का for both of you very small knowing factor in her defense. Ah, at least in office it's not like that. Maybe personally is different. And maybe her like standard of anger is a lot different. So than that day, my na, parents that are like that day Arun was like, Nishant, tell them, do I teach back? الكل في خربط. She's like a very bad teacher. قاعد خربط. Short-tempered and everything, right? يخرب شو قاعد. I'm like, okay, I really like learning from Lively. him. So what is my right answer right now? In fact, I'm learning right now. معليش. So should I say, should I not صار say? لنا In قاع. office it's different. So I don't know. Maybe personally it's different. Maybe adopts that attitude in We should office. live in the office. That's- أمينة واش हाँ, طيبتي वो اليوم؟ बात I can agree with. When Naomi also said that's true. As in that streak is there. That if he's into something, then he's yeah, then he'll royally ignore you. تكتبي كلمة وتخرج لك كلمة أخرى صح تصرالي حتى أنايا surtout كي يكون مزروبة تما اللي اللي نعميها. It's hard to find out what's happening. He'll just ignore you. That's all right. That we have gotten used to it, make these make things busy. You should hear Sudha and talk الطعام about this. حبيبتي الله الله. Right? I actually آه، kept بصحتك looking يا سيدي sometimes. حتى انايا والله طعام اللي درت Like Arun, yeah. درتو بالقرنينة. It's there. نحيت شوية آه، القرنينة نحيت شوية تاع الخرشف من المزيرة تاعي من ال jardin تاعي ومن بعد آه، هذيك شوية هذيك شوية قلت والله غير نديرهم طعام بصح درتهم آه، كل واحد آه، وحده. See, I'm better than القرنينة هذيك وحدها و واسمو والخرشف هذيك وحده every time. parce que دوكا خلاص الخرشف قريب آه، واسمو Acha, you are two different يخلص people. وقته I'm saying I وبعد دحيت غير شوية برك ريحة برك. يسلمك بصحتك أنا الفول. بصحتكم. بصحتك الفول حنا مازال ما داروش هنا الفول كاين آه، نقدر نشريهم بصح ما نحبش هادو نسنى تاع المزيرة تاعي يخرجوا بنان هايلين. سخفتيني القرنون عندك ها القرنون مازال دوك غير شوية برك آه، غير بدا ومن بعد شوفي آه، ومن بعد آه، يعني القرنون غير واسمو الزايد كاين بزاف. See you guys. guys and catch you for the Thanks. movies. Thanks for inviting us. I will we'll get her tomorrow, na? We'll go to the garden. On the way back, we'll pick her up. Study So for your math maths. exam. Ah, so study hard. Tomorrow she has no time. You have music. Then you have dance. Then you have تلاش هي واسمو آه، طعام درتو انا ماما تخدم في ال jardin تغرس كل شيء اه بصحتكم آه. Yeah. Recette kabyle. مرحبا يسمى recette kabyle. اهلا امينه مينا وين تكون الحفله تاع اخواتنا الجزائريات آه، تكون معاهم نعاونهم ربي يحفظك حفلات. شكرا la recette kabyle يعطيكم الصحة. You two can أمينة من كيني عندها ثلاث مغارات آه، تحضر. Then you want to watch Harry. Actually, so do you. Yeah. You also want to watch. I remember. انا نطل عليهم نعطي لهم البصمه تاعي ولا لقيتهم يقصروا نقعد نسمع باش نحي ضيقة الخاطر ولا نلقاهم يضربوا نخرج. Best time to watch it. You will get annoyed. I will. Yeah, you get annoyed because that's what I did with my friend. We see who. انت وين ساكنه؟ Oh my God. الله That's what I was saying. يسترك Give them, kabyle. give them the house. Because راكي تسقسي في kabyle آه، recette kabyle باقي هي من القبايل. Unlimited space. من القبايل But من listen, آه، Papa is like that. الجزائر. Right? Papa. Papa has peaceful memories. Okay. Knowing kabyle. sorry. وين تسكني؟ لا لا انت مولات الحفل اه لا انا دوك نبدا لك وين نسكن كيما قالت لك قالت وحده انا نسكن في بريطانيا العظمى. Interesting. Jubilee, you said Nitish. recette kabyle سوا كان راني في لندن امينه. It's not longer. 5 minutes. Because it does have a lot of stops. 20 minute difference. هذه في لندن كتسمعي الهنود هادو راهم يهضروا هنا. That does not change. Discuss this. Voilà هاي لك هذيك هي It's an easier change. بريطانيا العظمى. But then my dad is also like But that. it's pretty cool that, I mean, I know lots of people. والله They know ما all يعني about the tube. مانيش نكذب قانون. Okay. How do you know so much? Recette kabyle من بجاية وانا من تيزي وزو. Because it's more Swedish She and knows. it's the biggest and She knows what she needs to know and that's it. Bubble tea, metro line, that's it. It's Come on, bubble. Come on, I've been on like loads of lines before because there was once a fire. وأمينة من المغرب الله يبارك تغرسي كل شيء. You don't ألف proactively تحية memorize لك every صحي تعطيك يعطيكم صحة. There was a lady standing ايه next to the نسيو train, نديرو no train كلش station, and then him on the اللي phone نقدروا عليه saying that شوية شوية. right there saying أمينة من جيجل OK صافي الجزائرية سمحي لي routine femme kabyle Paris قانون. After half an hour He was that. أنا اليوم درت واسمو طعام باش آه، واسمو قالت لي وحدة No, like a K-pop concert. So, but he was right. نسيتها كاع. Right for like half an hour, or 20 minutes, No, or no, whatever. that was the Met line. Jubilee line was I one way. asked her any train and she آه، أمينة بعثتها المغرب هي عجب كاين وحدة أمينة تانية كاين بزاف اسماوات أمينة آه، تخلطوا لي عندي وليد أختي ثم وعمي I'll switch to ها في جيجل. No, no, the switch. في جيجل ولا في بريطانيا العظمى ها في تيزي وزو الله يبارك على الناس تيزي وزو. Exactly. Yeah, Bond Street. انت روتين بعثت لا دلع دلع هذا No, no, وشنو هذا؟ directly central. ما عقلتوش. Elizabeth, then Because that shows us a passport and house. something like that. ما على باليش ولا دلع ولا It's like every 3 minutes. les fraises ماشي les fraises. كما قلت دوكا حنا نغرسو درنا طوماطيش درنا الفلفل الحار واش تاني عرفتوا الموسيقى كي نختشيني شتا kabyle بعتيني آه نبعث لك الخضرة ان شاء الله قعدي في الجزائر. لا لا أمينة أمينة مينا قعدي في الجزائر recette kabyle في بريطانيا في بريطانيا العظمى. tomate oui. هسا غير ديوت الموديل تيني خدم شغل تجعبو في ذاكا. She will inform them ki bye. شو زعما امي فارس انت كتاخد فانت زعما كيسقارن الحم. شهوات خليفة وتدابير منزلية. السلام عليكم متشرفين، اهلين بك، متشرفين بك. At 4 o'clock, recette kabyle، لحم. واش من لحم؟ حنا ما ناكلوش اللحم. هيا سقسيتو نفاكين. حنا ما ناكلوش بزاف اللحم. اهلا شهيوات، مرحبا بك حبيبتي. اش تقرا؟ داكس داكسوم recette kabyle داكسوم داشو بوتي لا داكسوم اكي. لا لا على خلاص، خلصتك، بدلت لك l'adresse، بعثتك دوك الجزائر خلاص جيجل. مرحبا بك حبيبتي. والله والله قعدت نعل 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 نعلق والحفل يدور حتى ما لقيتش حفلة نتاعك. دخلت عند مينا، خسر عليك شهيوات، خسر عليك شهيوات. واسمها ايه حتى انا وقيلا دخلت البارح، network هادو هذيك غير دور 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 صح، ما ماشي صحيحة، مرة تجي مرة تروح. أمينة مينا ثنايم ثنايم يواشو تزنزض على الماروك، تزنزط على الماروك. اش زنزة على الماروك؟ أمينة مرحبا بك. إيه كريلان كيني، من المروك، تا مروكي أمينة عم بالي من المروك. عاد كاين وحدة أمينة تاني من المغرب. حفل يدور فرد، ما تقوليش ما عنديش la connexion. بعت لك في ال groupe. نسحقوك في الجزائر. احاي الجزائر نخاف كي نجي الجزائر نخاف الانترنت هذيك كي تروح. معليش اني مع الشهيوات. منورين الحفل. درتي الحفل ام خليفة؟ يكبر بك كابيل. شكرا، يعطيكم صحة. أمينة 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 يعطيكم صحة. على أم خليفة درتي حفل اليوم؟ بدا يطيح الظلام. الليل يا ليلى. صحتك صحيت. ستوتات يتبعونا في يحوسوا على من حفل لحفل. والضحك كي ندخل الحفل نجيبهم معايا. مينا هيا جبديهم. كنت في اسمه في الحفل تاع احتضار من قبل. وبعد بقى كنت حابة واسمه نفتح حتى يخلص. خلصت غير بس هو حليت انايا هنا هاد الصوف اللي ها خلاص قمقيمة دوم الضحكة يا اختي انتي ذو ربي. امينة كاش ما تعرفي شوية قبيلية؟ انتم خياتي العزاز، يعطيكم صحة. الله يسلم، الله يدوم العز والخير بيناتنا. روتين تشري من سيان. oui بصحتك. نكون راسك سي راسك انا فاض هذا فاغ مقاير سان هذه غالا هذه بنين كثار سكسولها ما دي قيمة كن ما دي الصبح هاك نشكي نخطي. الروتين قريبة تلحق لنا ورعات سوايع نين قريبة تلحقها. ترويض أك ثا ترويض أك تعرفت ترويض ترويطت كددنا نوع فما صريت كذا تاع عراقي بتحكي كويس يا اختي، تحكي تحكي oui c'est vrai روتين oui تلحق داين كفيت نتسوى يعني ويا كاين معنا نسيا تكفيض. إلا قاعد بدر la recette روتين. J'ai mangé la viande aujourd'hui. La viande. كي la viande يتمسلاي ما فلاس كي كان ناس ناس بني كان شي طح كان يتيزط ذايا كي العيد زعما نخدم ذا العيد زعما نقلاد تو كامل يبطي صغارة. كامل يبطي صغارة يسهل كي بطيلة الغاية أمي داري غوك اسميس أمي داري غوك اللي كتكني يخدم كاين الصراحة سكوسن وتشي غتا القيمة من كمد أمي اليومين كي وغادا خصابة مي واعر الماكلة با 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 يتعجبها إلا قال حاجة اللي تسعيا المرقة. خليفة هاي تقول live بالقبيلية هايل. يعطيكم الصحة. هكا ان شاء الله على القدام نديرو شوية واسمو جماعة نقصرو بها، يدخلوا يطلعوا يقصروا. هدص روتين الزول حبيبتي، الزول روتين، الزول خليفة، شهوة أم خليفة وتدابير المنزلية. هكذا مع القدام نديرو جماعة هكذا يطلعوا البنات ونقصرو ولا نساء إن شاء الله. ندخل الأول الأولى إن شاء الله نديروها. recette kabyle راهي تقول لك الزول في لما شهوة أم خليفة. الزول لا كنت الزول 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 يغلي القدام. أمين أمينة زوري لي قناة الله يسترك. علاه ما دخلتش عندك وأمين؟ والله ما على بالي ولا دخلت ولا لا لا. على كل حال دوك هادو اللي دخلوا هنا ندير لهم كاع المشاهدات وندخل عندهم ان شاء الله غدوه، غدوه ال week-end مع الصباح ندير لكم كاع زياره، نشوف لك ولا ما دخلتش كاع، زعما ما درت لكش كاع مشاهده، ندير لك زوج ثلاثه مشاهدات، ما تقلقيش. انا اللي دخلوا كاع عندي اليوم درت لهم كاع المشاهدات. دخلت كاع عندهم اليوم مع الصباح، بديت من 9:30 وانا واحد مور الاخر. ان شاء الله غدوه تاني نجوز عليكم كاع كيما راكم هنا. انا شخصيا شخصي شخصيه انا الشخصيه، شتيك واش كتبتيه شهيوات؟ انا الشخصيه دبلوماسيه ولا واش؟ والله كي دبلوماسيه على كي هنا ام خليفه. واش جاوب؟ روتين مرحبا بك حبيبتي، قالت لك ام خليفه من انت في الخارج مشاهده نتاعك مليحه. ايه على بالي، على بها راني ندير لكم هكذا كاع اللي يديروا لي comment هذيك التعليق، غير ندير لهم برك like like وندخل القناه تاعهم. والله درت لهم كاع اللي même حتى ما ندخلش واسمو YouTube Studio، ما ندخلش تما عجم، كي ندير تما لايكيتو ما نقدرش ندخل القناه تاعهم، نروح من يوتيوب direct، من التعليقات هادوك ندير لهم كاع واسمو هاي recette kabyle، درت لها مشاهدات. ام خليفه تاني درت لها مشاهده. راني ها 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 ها. كنت خا خا خا. نعم بالي واسمو عندك، واسمو، كيف يقولوا يا ربي، حقيبة دبلوماسية. أم خليفة recette kabyle تنميرت. أمينة تهلاي فينا إن شاء الله، ما تقلقيش نجوز عندكم كاع. عندك تم recette عندك، دخلتي عند recette kabyle، ما عندكش recette kabyle؟ اللي ما دخلش واسمو دخلوا لبعضكم. كان هادوك راحوا déjà خرجوا، ما على باليش وكتقدري تروحي الاولين هادوك اللي دخلوا دخلي عندهم. فهمتك حبيبتي. ام خليفة قالت لك عندي. انا كي واسمو كي ندخل الحفلات ندير واسمو التليفون تاعي نحطو غير نسمع وندير الشغل تاعي، نطيب نغسل الماعن. خليفة قالت لي عندي، وأمينة، أمينة عندك أمينة تاني. OK. ايه بصح انا كي نحب الحفلات، نسمع ونحب اللي يدير الحفلة، واسمو يقرا التعليقات، التعليقات هذوك يقراهم كاع باش تجيني سهلة انايا. شهوة خليفة تم عندك من بكري هذه مدة. ايه عجل، ما خليتيش التعليق، c'est pour ça ما على بالهاش. كنت تشوف انا شحال اللي دخلت عندهم حتى دوك ما واسمو مرات مرات نقول زعما نروح ال liste هذيك نحيهم. او des fois لا لا قلت خلاص دوك معليش نخليهم، وما ما عنديش الوقت. وما ولا ما خليتيش التعليق والواحد ما يقدرش يدخل عندك. OK اي اس تي دوك، كي خلي لها التعليق باش تشفى عليك، باش تقدر تدخل عندك. درت الحفل ما دخلتيش. وقتاش درتي الحفل؟ ها هو سكر انا. ها ها محسوب حبيتي تقول انايا بالك باش شتوش ما على باليش شحال الساعة، شحال الساعة درتيه؟ بالك كنت برا، بالك شحال الساعة؟ ما دق. ما تقدريش تعطيني الخاص. واش من الخاص؟ 8:30. درتي حفلة تاعك 8:30. OK 8:30. واسمو كان، احتضار في واسمو في، محلوم. كاين حفلة احتضار اليوم. الهاتف تاع من تاع شكون فيهم؟ شكون اللي حبيتي يعطيلك، الهاتف؟ تاعيك. ما قدرش puisque انا واسمو ما قدرش نعطيه في واسمو هنا impossible. كيما واسمو فارس هاو حطوه هنا، دوك الناس قاع يدي التليفون تاعو اللي يدخل يشوفو. ما تقدريش تعطي numéro التليفون تاعك هنا، يطيحوا في المشاكل تاني. ان شاء الله كاش نهار هكذا ولا So, Dad, what are you doing tomorrow? أمينة أمينة فهميها. شكون نفهم؟ شكون فهم؟ شكون فيهم؟ التليفون تاعي هذا. شكون فيهم اللي نفهم لها؟ في مبارا ما تبيني روتي. آه. non عندي، ماشي ما عنديش، عندي واتساب عندي، بصح ما نقدرش هنا اونلاين نعطي التليفون تاعي. فهمتي؟ فهمتي. عندك انت يا فيسبوك؟ زعيمنا مرحبا بك، عجز الزعيم تاعنا كمال، مرحبا بك كمال، السلام عليكم. مرحبا. شهوة عندي ها كاع يعيطولك. ايه كي نحطوه هنا كاع يعيطو، impossible. زعيم الجزائر، موفقة اختي القبيلية ان شاء الله. مرحبا بك كمال، مرحبا. تحية للجميع، قالكم كمال مرحبا بكم، تحية. أم خليفة قالت لك زعيم الجزائر، أهلين. أمينة ها ها شهيوات. أم خليفة شكرا أختي. روتينا تضحك، علاه تضحكي روتي؟ أم خليفة عندي فيسبوك، OK OK OK. ومن بعد همال. أم خليفة مرحبا بك. زعيم أمينة هنا. أمينة هنا، أنا هنا، عندي ساعة déjà راني نهدر. 14 أنا نهدرو. يحفظك أختي القبيلية، بصح أنا رشدي ماشي خويا كمال. التصويرة هادي تاع واسمو. مرحبا بك هملا رشدي، اسمح لي. مرحبا بك، على السلامة. C'est pour ça ما عندكش مفتاح. استنى نعطي لك. عجل كمال عنده مفتاح. يا. كيف كيف ولا تليفونك هنا يكفى. عجل شاور ما خلفه. رشدي مرحبا بك. شتا كي كاع ما عقلكش. فوطو هادي كيما تاع كمال. ملي تسرتي وصيلك تسرتي. مرحبا بك أخي رشدي الزعيم الجزائري، يحفظك أختي أم الخليفة. رشد كابيل، فكيفيد كان numéro إنم هذه طوالاب داين كان والله خاطئ. ما كنيق من غاسميست الحاجة نظن ومن بعد هذيك ترايض. العسلامة همالا أخ رشدي في المرة الأولى اللي دخلت عندي. مرحبا بك، لاباس عليك أختي القبيلية؟ لاباس لاباس، رانا ملاح، رانا ملاح مع الوقت. ها مرة هكذا مرة هكذا. اسمع الساكنين، مثل الساكنين لا بس عليك اختي، لا بس تنفرق باش كي هادي دابا كي داك الشاوي نرجع دوك شويه نرجع. OK OK نستناك هنا انا او كمال كيف على بالي بلي كيف كيف راكم كيف كيف. اختي القبيليه ربي يحفظك ويساعدك، يعطيك الصحه انت ثاني ربي يحفظك. شكرا على كاع المساعدات اللي تعطوها لي. خاطي خاطي واو OK باش ساعه فلان اسمه قول rice flour. OK مني هو غريت مليح هي. على بالي تخدموا كيف كيف، يعطيكم الصحة وكاع، يعطيكم الصحة. ما شاء الله عليك حبيبتي، ما شاء الله عليك تانيتي يا أم خليفة، يعطيك الصحة. كي الشارجة تليفونك كي هي خصك بزاف. هذا استخدم واك، استخدم واك. حفل موفق حبيبتي للجميع الحضور. اسم اسم من طرف أم خليفة. يعطيكم الصحة، صحيت. ما شاء الله عليك حبيبتي، الحفل موفق. راني نسيي نشارجي التليفون تاعي. ليش هنا نقش هذا طاكسي؟ ها واو، okay خاطي خاطي التليفون خاطي. سلي العشاء ونعود. ام خليفة الله يقبل. مرة أخرى نتفاهموا على هذيك، على ال numéro، فهمتي؟ الله يقبل عليك شاوت ام خليفة، ربي يقبل. زعرك. نستناو شوية يجي رشدي أخونا. شوية نصلي العشاء ونولي. أيوه الله يعيا فوسينا. أوه انت شي يعطينا تاك رقبتك. مازالك مذكي la recette kabyle. Are you still here? إن شاء الله. كريم لا أحتاج المنافقين في حياتي. الزول عسلامة، مرحبا يسك كريم، مرحبا خالتو الغالية، واش راكي؟ ça va؟ like وحشة تعرف على الفيديو على سطح الجزائر العاصمة. والله غير عيينا قريب نروحو، انا نستناو برك شوية. هيا وسما يلحقوا يطلعوا. شكرا. قال انت ما عندكش المفتاح اخالو. هاو عندك المفتاح كريمة. اليوم فكرني واسمو فارس، قال كريمة كريم. فكرني واسمو في الشيخ تاعنا بكري كيقول كيعيط لنا كريم. دوم الضحكة إن شاء الله يا رب. جيت retard حتى أنا دخلت غير باش نسلم عليك ونبارطاجيك، ربي يفتح عليك بيبان الخير إن شاء الله يا ربي إن شاء الله. أخ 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 أخ. راك تضحك. مازالها هي قبيلية هنا وقيلة، مازالها هنا روتين وقيلة مازالها هنا. أم خليفة راح تصلي وتولي. وزعيم الجزائر قال لي نولي، راني نستنى فيه. غميتيني أمينة، ما قريتهاش هادي. كان غميتيني أمينة. Very nice. تحياتي ليك والناس القبايل والزين الهايل. منين انت؟ ايوه. يزوز يزوز ديكلاين. سنقص كان وين باش تصونيا. لا ايوه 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 الزين الهايل. شو أنا من عاصمة ناس الساز، ناس الساز من عند ربي عزاز، عزاز من الساز من عند ربي عزاز. غسل كابيل yes صافي معناتها. مرحبا بك أميرة princess، hello أهلا أميرتي، السلامة. نفتح عندك حفل موفق، يعطيك الصحة، شكرا. yes I am here غسل كابيل. مرحبا بك أميرة، الفتح عندك. أحلى like، شكرا شكرا شكرا، يعطيك الصحة، merci beaucoup أميرة. أزول هاي وقيلة تقبيلي أميرة. الزول الزول مرحبا يسم تنميرت ميدو سيضا شم الدغوري شم الدغور ناظرا. مرحبا يسمى أمينة غالب معك على مائدة العشاء. حتى انايا هكذاك ندير، ناكل ونسمع. اهوتما والله واعر. هيا تقبايلين وكيديكش من غوري. غير امينه مازال ما تعلمت شويه قبايليه، لازم نتعاونوا نعلموا لها شويه. تبدا من ازول حتى تلقيها تضربها ضرب القبايليه خير منا. ازول ازول. صحتك العشاء أمينة، لكن مازال علموني نسكن في الخنشلة ويهدروا الشاوية ما نفهمهاش. الشاوية تاني عندهم كلمات كيما القبايل، بصح ما على باليش ولا زعما صعيبة ولا لا. لا منورين جميعا، منورة بك أميرة. أخت نسيت كاع كيما كيف يهضروا، mais بصح نفهم، نفهمو حنا نفهمو شوية الشنوية. صحاب خنشلة فهموهم. أمينة منورة أميرة، مرحبا بك تاني. واسمه زعيم المقتل، خساري، والزعيم المقتل جيش الزعيم رشدي. مرحبا بك إمبراطور كمال، مرحبا بك جيوش الأحرار، مرحبا بكم. مع السلامة. تسلمي أختي أمينة. أو جا غمة، غمة زعما شكون فيهم غمة؟ انت زعيم مقتل حساب ولا قناة؟ نعطي لك مفتاح. يا زعيم قولي ولا نعطي لك مفتاح ولا لا؟ لا راك قناة ولا حساب يا أخي؟ يا أخي الزعيم. أستاذ كابيل أمينة مينا شتي. رشدي، ايه هادوك تاع رشدي، إيه. رشدي راهو هنا دخل قال لي نوليه. يا الزعيم انت شفتك بصح نسيت وين شتك، بصح ماشي في الطريق. anyway نعطي لك مفتاح وربي معايا وخلاص. هيا تفضل الزعيم المقبل. هاي عندي اعطيت لك مفتاح. okay الاسد جيش الزعيم الامبراطور كمال. okay خلاص هذا ما نعطيليش مفتاح. امير شكون عاش؟ عاش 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 بدون مفتاح. okay امين امين ها ها كبايل. okay ماري كانالد، hello ماري، welcome. دخلوا لماري هادي جات دير subscribe to ماري. واش درت؟ View deleted message. واش بيت هيدي ريموف ستاندرد. نعم، راني بديت نخربش فيه. هيا اسمح لي، واسمه زعيم المقتل. واش درت delete هذا؟ ما على باليش كاع واش راني ندير. كلمة عاش، أميرة، كلمة عاش كلمة نستعملها في حفلات. واو، عاش عاش عاش. okay، عاش الزعيم، جيش الزعيم رشدي، فارس تيجر والإمبراطور كمال. أمينة ماري، hi، welcome welcome ماري. أمينة، أمينة الشاوية يهدروا العربية، توصلي معاهم بالعربية. إيه، بصح عندهم كلمات يهدروها بواسمو بالقبايلية، كلمات، بعض الكلمات. Mask Tiger، مرحبا بك Mask Tiger. أسد كابيل، أميرة، أمينة ما يهدروش، يهدروا بالشاوية ويخلي ليوني غير نشوف يعني ها ها ها. إيه، مع الوقت تولي تفهميهم كاع، واسمو اللغات كاع c'est كيف كيف هكذا. كي يهضروا تبقاي برك هكذا تسمعي، ومن بعد مع الوقت الكلمة هذيك تتعاود ومن بعد تعلميها. انا كيف كاع في كيف كيف، فارس، خرج فيديو دار، كيما حنا هنا دوكا في انجلترا هادي كي جينا ما نفهموش كاع، ومن بعد مع الوقت كي نسمعو ومن بعد ولينا نفهمو. بصح still مازال ما نفهموش هكذا، surtout les Anglais هادوك اللي يهضروا بالزربه ما تفهميهمش، لازم تقعدي غير تقولي لهم عاودي عاودي. تمثل لا شويت The Mask Tiger تمثلي تشاوي هاي لها. أم خليفة أميرة مرحبا بك. دخلوا لبعضكم اللي ما عندهاش تدخل الأخرى. تدخلوا، ربي يقبل الشهوات. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. واش أميرة ماذا بك؟ ماذا حصل؟ ها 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 كابيل. اي والله مع الوقت تولي كي تعاشريهم تولي تفهمي لهم. أمينة أمينة، حنايا كي نشوفو واحد ما يفهمش القبايلية نهضرو معاه بالعربية مكرفجة مكرفجة، المهم يفهم، ما نخليوهش هكذاك. احنا نحوسو نفهمو الناس. هاو fox، ها شوفوا ال fox هذاك راح، fox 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 fox. ايه احنا واسمو نعرفو كيف نسلكو روحتينا، ما مكسران نجوزو روحتينا. c'est كيف كيف même واسمو هنا في لندن، ما واسمو انا كي ما نفهمش حاجه ولا ما نعرفش نفهمها نضربها ضربه تاع gauche نجوز روحي. أمينة قالت لك أميرة عندي من زمان. إيه ما لو وحدة فيكم تخلي التعليق الأخرى باش تدخل لها، فهمتي؟ عجلة انت درتي برك abonner وخلاص، c'est pour ça ما خليتيش تعليق باش تلقاك. قتلتيني بالضحك. كي تضحكي عليا على القبيلية تاعي ولا على العربية ولا إنجليزية. أميرة لم يحصل شيء، ذكر الله مليح كيما ندخلوا الحفلات الإخوان المصرية والعراقيين في حفلاتهم بذكر الله لأنه فيه حسنات. يا سيتيز يا احنا الجزائريين لا لا، فهمتي؟ نعم بالله العلي العظيم. نعم أمينة بدا ستيلو تاعك يروح. ونعم بالله والنعمة ونعم بالله العالي العظيم. هاي أميرة تدس في الله، تضحك عليك. إيه. ولا حبيتي تهضري كيف كيما واسمو مصريين سوريين عراقيين، بدا بالحلاوة يا حلوة انت يا قلبي. مرحبا يا قلبي، مرحبا يا عيني. أنا إني مع كابيل نضحك. الله ربي. أهلا يا قلبي، أهلا. أسد connexion راه اليوم. ايه صح، معليش هكذا البلاد هكذا. لا يا اختي ذكر الله مليح. احنا نقعدو نقولوه، نوقفو نقولوه، نديماري ونمشيو نقولوه. و كما احنا نقولوه يعني واش حاب كيف نقول هادوكا تلقائي، ما من ما نمثلوش. حابه نقول زعما دوك انا نبدا نسوق نقول بسم الله، يجيني هكذا تلقائي، حاجه موالفه نقولها، ناكل نقول الحمد لله، تجيني هكذا بلا ما. بصح كاين اللي واسمو يستعمل لها الحوايج هادو كما يقولوا الشوانتل باش يوروا روحتيهم. احمد راني مازال ها رحت وليت، انت درت شغلك وانا مازال راني قاعده. انا استماع لانه ما في الشاب غير مش معاك. حشمت، هذا العرس تاع نساء اليوم، معليش. هيا الأسد، مرحبا بك يا أسد. أنا قبيل غمة. جيش الزعيم رشدي، مرحبا بك يا أسد. معليش أحمد، دائما نقعد في استماع. أحمد منور، منور أخي، مرحبا. أمينة قالت لك منورة. حتى أنايا نهار دخلت عندك لقيت غير رجال، فهمت؟ ومن بعد قعدت برك شوية، قلت واش راني ندير هنا؟ شغل كيما زعما تدخل القهوة نساء، مرات تدخل القهوة تاع رجال. قلت ما لا نسهل كان خلاص ندير له أحلى بصمة والتعليق ونخرج. أحمد مرحبا. آمينة قالت لك آمينة منورة. أسف أسف، أخرج بعيد، أرجع الزواج داخل. أسف أسف أميرة، أسف أخرج بعدين أرجع الزواج داخل. الزواج داخل، ايش دخل الزواج أميرة؟ أميرة وش بيك؟ أنا قاعد استماع. ها يضحك صح. اقعد يا أخي، أحد الحفل حفلك ودار دارك. مرحبا بك إلى عندك، مرحبا بك. لا أنا ما بخرج، بظل قاعد في السطح صامت. يا اسمع برك. princesse mon mari، وش به mon mari؟ ما يحبش. مقنع الجزائر. بلصة بلصة عندك أختي القبيلية، روعة والله، شكرا، يعطيك الصحة. مقنع الجزائر، جيش الزعيم رشدي، امبراطور كمال. أهلا بامبراطور كمال ورشدي. على بالي قاع عندكم امبراطور كمال ورشدي. مقنع الجزائر، جيش الزعيم رشدي، امبراطور كمال. مقنع الجزائر، جيش الزعيم امبراطور كمال. اللي ما عندهوش كمال احمد ولا ما عندكش كمال دخل عنده. Entrez, il va manger. OK. بصحتكم العشاء مالا، انا راهو يتعشى وحده. بصحتكم، صحة عشاكم. رشيد رشيد عندي بلاصة. ماريا ماريا مرحبا بك ماريا، السلام عليكم. أهلا ماريا. اسم شباب ماريا. أمينة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، ربي يحفظك. صافي ماريا حسابه مالا الاخر مسكين، نحيت له. نعطي لك مفتاح ولا لا؟ لا ماريا حساب مالك زاد يوتيوب، مالك الزجال احمد يوتيوبر. كيف كيف هذا واحد اخر ولا انت مالك؟ كاين مالك واحد اخر، مالك الزجال احمد، ودخل واحد اخر تاني هنا يوتيوبر. يا هاك متلوشني يا احمد. هذا أنت يا أحمد. كنت jamais نسهر على جال les lives نتاعكم. بنت بلادي راني نقعد معاكم نسهر. مرحبا بك. كيف كيف كنا كاع ما نسهروش، بصح دوكا نسهرو. كي نروحو نرقدو نشوفو واحد حل نتبعوه. لا ما تعطينيش، ما عنديش ما ندير. OK به. انا عن بالي تحلي باب الدار كي تدخلي للدار ماريا. ولا راح لك تاعك نعطي لك واحد منا. عندي مفتاح، عندي مفتاح زيادة. قبيل انت هي العز. صحيت امينة، يعطيك الصحة. ما في شيء احمد. ايه راك مفرفشني ولا كيف يقولوا، ما على بالك متلوشني. شت احمد الهيكا وزد شت احمد واحد اخر لتحت. هذا عنده الساين تاع يوتيوب. انا موجود فقط. خفاش الجزائري نحرش عليك ماريا امينة. OK الخفاش. C'est pour ça. الخفاش الجزائر مفتاح لماري اختي القبيلية. ماري قاتلك ما نسحقش المفتاح، عندها تاع الدار. قاتلك ما نسحقش. رشدي يحبط. خفاش الجزائر مفتاح لماري اختي القبيلية. OK ادمر. OK عندها مفتاح. ها خفاش الجزائر جيش الزعيم رشدي والامبراطور كامل رشدي. ماري ماريا أمينة. نغمة ونغمها بغمتينها. نغمة ونغمها بغمتين. هذا لغز. أمينة مينا وسط كابيل. خفاش الجزائر connexion رهاج ماري. يا والله ان شاء الله تولي لكم ماريا. راهي تخمم واش راح لك، كاش ما طاح لك. أمينة ماري خليها بعيدة. OK ما ننساهاش، تقعد هكذا. واسمه عزيزة ماري وحدها. أمينة وين نروح عندي مفتاح. شتي ها ما كاش مفتاح عندك. حبيت نقعد بلا مفتاح. سبحان الله. شتي ايه خلاص. اسمو قال لي اعطي لها مفتاح، انتي ما حبيتيش مفتاح. مفتاح تاعي تاع inox ماشي مليح. احمد تصبحوا على خير، تصبح على خير، ليله سعيده. وعلى بالي بلي ما ترقدش، غير تصبحوا على خير برك. اللي راي حبي يرقد دوكا، انت على بالي مازالك تسهر. واش كاين ماريا؟ قالت لك رشدي واش كاين؟ امينه وانتي بخير اخي احمد، تصبح على خير. ارجيني مازال وعادي يشارج، مازال وعادي يشارج. بخير اخي احمد، اتمنى تواصل دائم ان شاء الله. ان شاء الله نجوزو عليك حتى انت نديرو لك احلى بصمه كي نشوفوك راك اونلاين. ماري عاقله ماشي كيما انتي غمه. شكون انايا؟ احمد امينه جوج وردات، ميرسي، شكرا على الوردات احمد. ماريا راهي أمينة راهي تضحك عليا. ضحكي ضحكي، الله يدومها، يدومها عليا وعليك. دفاع الجزائر تقولي قابيل ما قابيل ماري. شكرا أخي أحمد. دفاع الجزائر، جيش الزعيم رشدي أمير إمبراطور شهيوات ولات مالك. مرحبا بك خويا أحمد رشدي. قهار أعداء ماري. نزلت فيديو جديد، شفتيه؟ non non رشدي ما شفتش. قهار أعداء ما شفتوش، ومن بعد نروح ندخل نشوفو. قهار أعداء جيش الزعيم رشدي وإمبراطور كمال. تحية رشدي، مرحبا بك الجزائري. أم خليفة قالت لك مرحبا بك رشدي. بروح بقوم بالواجب مع صاحبي. OK ربي معاك، ربي معاك. تفضل. حبيت مفتاح طوموبيل ونكمل. على بيها. فهمتك فهمتك. أم خليفة وستك بالخير. خيري طوموبيل. شتي خير طوموبيل، هي شاطرة اللي دخلوا كاع من قبل واحد ما قال لي واسمو تاع الطوموبيل غير هي اللي شتي واسمها. قالت لي عندي دبلوماسي، سميتو كنت وراك دبلوماسية اللي قالت لي خليفة. شتي دبلوماسية هادي صح دبلوماسية. ها السياسة تاعها دي راح déjà قالت لك اعطي لي مفتاح تاع الطوموبيل. تعرف طوموبيل نحوس عليها غالية، غالية شوية. صحتك اخويا، حنا عندنا غير السومة هذيك برك شوية برك، غير تسوق عندها 4 روادي وخلاص. نمر يحفظك أم خليفة وتسقط أمينة. وتحية ماري. شتا ماري déjà دات succès علينا. نمر ماري نار أكثر من أمينة نار. قلت لك ماري عاقلة، عاقلة وشاطرة ودبلوماسية تاني. نديرو ماري تيليطون نلامولك. ضحكتيني غما معايا ربي. نديرو لها واسمو تيليطون، نجمعو لها شوية دراهم باش تجيب طوموبيل الغالية. ماريا كابيلا تضحك. نمر ماري هي النار بحد ذاتها. OK علاه تفضح فيا ماريا، خليني مع الناس ما يعرفونيش. عشتو ماما ما نعرفوكش، انا بدينا نعرفوك déjà، باينه راكي شاطره وعاقله، الله يبارك عليك. ما تلحتش على الحمد لله ماري نعطيك. ما تلحتش عليه الحمد لله ماري نعطيك. هذه ما فهمتهاش. ضووف مازال ما تعرفك ماري. ليش زعما واش الامبراطور وف كمال. ماريا أمينة راهي تضحك عليا. صحيت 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 خرجتي، يعطيك الصحة. شكرا على البصمات. شتي استعقلت يامات وقريب العودة. وين تولي؟ امين. واحد ما يخوفني خوف من ربي يا غما، والله كي حلفتني صدقة ما شفت وعرتي، صديقة ما شفت وعرتي. هتلر تاني، اي اي اي، جيش الزعيم رشدي وامبراطور كمال. هتلر normalement ما تسموش كاع هتلر، هذا zone interdite. قالوها من قبل، بصح انتي ختي معليش. ختي معليش. هتلر okay. امين. اكيد الخوف من ربي، بصح انا اللي ما يغلطش فيا ما نغلطش فيه، بصح اللي يغلط فيا يندم. صح. okay مالا مرا ونص اماريا، بصحتك. mais غضتني علاه عملتني هكا، كياني اختك غضتني روحي. علاه علاه غضتك روحك؟ غضتك روحك واش درت لك؟ هذاك انا ماريا اللي يغلط في يخلص ميزة والضمة. Are you closing? Right, the car park's getting locked up now. Okay. I'm coming then. Yeah. Okay. هجوم الجزائر. أمينة أختي، والله ما قلت لك والو، برك أنت ماشي عارفة كي بناتك. استناو دوك أرجوك هذا. إيه ما عزيز. نحط التليفون، راهم رايحين يغلقوا ال park. ياي ما عزيز. إذا قدموا بها طاكسي. okay. السكين الجمعة حوالين هذاك فوكس نيولي. فوكس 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 فوكس. الساعة تبورتا كتغلقن، غلقن تبورة. voilà وجه كنت دار غينتا كي كي. وكنشوف التعليقات تاعكم. شوف السنان نحطو هنا الا مازالكم هنا باش نديماري. يا ربي عزيزي. الدردشة. شهوات ما شاء الله عليك حبيبتي ام خليفة، تم عندك. ماريا قلت لي معنا يخرج الهجوم الجزائر. أمينة كمال خونا لازم يديك النيف عليه، وهذاك رخيص شتم كل شهداء الجزائر. شكون هذا اللي شتم؟ شكون اللي شتم الشهداء؟ قلت لك معايا تهدر. قلتي لي طيري خرجي. شكون هذا؟ أمينة رشدي صريح بزاف. وإذا قل قال وإذا قلت لك حاجة على جال صالحك ما تزعفيش منه. هجوم الجزائر قلت لك ليك طير عنده كيما داك أرجنيف. انت راكي تضربي في الكلام منا و droite à gauche وانا ما نعرفش هادوك. على بالي بلي رشدي ما يديرهاش صافي. واش تاني؟ هجوم الجزائر اليوم، هجوم الجزائر تاني. يا ربي العظيم. برك وصيت الأخت اسمهان وقلت صاري، قلت لها عندك صح. هجوم الجزائر عندك، انت ما عندك منه غسات كابي. شوفي ولا حساب قبل ما تدخلي عندها. طريق فارغ غير انا اللي راني نمشي فيه. No, no, just leave it. كنشوف واش قلتي أمينة. أنا ما نخالطش حتى واحد كيما حبيتي أمينة. واحد خبرك عليه ماري، كنت ديما نعاونها، mais كي صبت غلطت في بلادي. غير واسمو déjà هو واسمو قال لك هي نار صافي، هي تلعب بالكلمات وانت ديتيها تاع الصح. بلادك بلادك خفاش او كمال خونا وديما واقف معنا، لازم يدينا النيف عليه. السلام عليكم فارس. فارس مرحبا بك، السلامة. راني نسوق ما نقدرش نعطيلك المفتاح. مرحبا بك. على شكون اللي قال كاش حاجة على واسمو كاش ما كاين؟ يدينا النيف كاع عليهم. غادي يزوري النيف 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 حكاية. انا ما فهمت والو puisque ما واسمو ما قريتش التعليقات، راني بديت نسوق صافي ما على باليش واش صاير. التعليقات هادوك فهمنا نفهمو. يبان ما كاش كاين. أيوه. صحيح يا الله إيه. مساكين. واش ربي يجيب الخير. الحمد لله ما عنديش حتى خيط مع واحد، ما نخاف على روحي. أمينة. الله ربي كنت كده هنا. The lion. أهلين lion، like like like، شكرا على ال like. شكون شتم الشهداء؟ ما كاش اللي شتم الشهداء. خلوهم يرقدوا، خليهم. الله يرحمهم. لا الشهداء ما راناش هنا، كما ماشي هما ما راناش عايشين. بابا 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 يبان كيف تعدى تسيكي. ماشي سخون. Something went wrong. What is it? What's wrong? Tap to enter. بس دوك نوقف، دوك نحبس هنا باش نقرا لكم شوية تعليقات. واعرة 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 واعرة، الطريق كاع مكسر. okay. يا رب عزيز. Something went wrong. What is what is it? Let's see what's something went wrong. Where is the computer? Computer. No. Oh, it can make. I can't. It's blocked. The live is blocked. يبلوكا زريغة. What's happened? Try it again. Something went wrong. Try it again. ايه فتحت ولا؟ Oh لا لا، ولكن ولكن ما الحب يبلوكا ال live هكي. ويكدغ كي يخدم فريدة ويكدغ les commentaires هاد السنة. It's working. Yeah. Okay ماريا، ليلة سعيدة للجميع، شكرا ماريا خفاش. يحيى الإمبراطور كمال، يعطيك الصحة كمال. رشدي تاني، تحية بلادي، ينال جدك قناة. شكون الخفاش دي زاد؟ تحية بلادي ينعل جدك قناتنا، هذا شي تكواكي اللي غسلت كبي. والله يشتم الجزائر ويشتم الشهداء، ما نسمح له. ثروة ثروة فلاس ثروي فلاس خلات خليت عليه. شكون هذا اللي راهو يشمت؟ عاد شكون هذا؟ أرجو والله كمال نقدر ندخل عنده، ما كان ما نديروش الحفلات بزاف، غير اللي نعرفهم. حتى واحد واحد رخيص دخل دوك واحد خاطي خاطي، واحد مغربي شتم الجزائر لاين مازالهم يدخلوا عندهم. شكون هذا اللي سب؟ انا عن بالي كنت مسخرة. واحد رخيص وسمعوا اسمعوا شاعر العرب شتم الجزائر لاين الجزائر، وأمينة كانت تدخل عنده. jamais سمعت له واسمه شتم في الجزائر. شكون شتم الشهداء؟ سيفري the lion. رشدي ربي يجيب بالخير. أرجو أرجو أرجو. الحمد لله ما عنديش حتى خيط مع واحد، ما نخاف على روحي. أنا ماريا ما تعرف حتى واحد في اليوتيوب، مع روحي فرات ومع البنات. الهجوم الجزائري واش هي الحكاية؟ فهمونا. واش دي كاين خرد بزاف، خرد الخردة بزاف. لو كان خونا وديما واقف معانا لازم يدينا النيف عليه. عرفتي انا مسحت به الكوز. ارجو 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 تكمل باش تكوبي تكوبي الكوزينة، وانا ما نخلط حتى واحد. wait a wait، ما تعرفيش يا رشدي يا اخي انت نيف فاش أمينة وحدة تخبرك عليه. ماري إيه ماري كنت ديما نعاونها، mais كاين وصلت غلطت في بلادي مسحت بها الأرض. أرجو wait، أرجع أرجو دخل معك. ماري تهلاي أختي، ليلة سعيدة. قناة حاجة الطبخ. مساء الفل والجمال والقمر. قناة تينا زعيم الجزائر. ليلة سعيدة للجميع. شكرا أخي الكريم غسد كابين. Anyway، تليفوني bloqué، التليفون تاعي bloqué. نقول لكم واش امينه رشدي فهمني وين نعرف خلافات اللي بيناتكم يا حتى تقول لي ويزيد كامل ندخلوا عند الشعر ودعمهم ومازالوا يدخلوا ويدخلوا عند أمال النساء والرجال. أقسم بالله غير أنا أرجو أرجو جاتكم دعوة كيكا. رضا رضا، مرحبا بك رضا رضا. السلام عليكم، تحية أختي، بالتوفيق إن شاء الله، بالتوفيق رضا. Anyway، انا هادو كاع ما واش كنت تكتبوا هنا ما على باليش كاع واش صاير وما سمعت حتى حاجه. Anyway، رضا الصحي تعطيك الصحة، ميرسي اسمه على ال like. Anyway، يعطيكم الصحة كاع الزيارة. التليفون تاعي تبلوكا، انا بنتي حابة التليفون تاعها نرجعهم لها، ما قدرتش نغير تعليقات، تبلوكا. يعطيكم الصحة كاع على الزيارة واحد واحد، ويعطيك الصحة واسمه رشدي وكمال على المساعدة وعلى الزيارة، وقاع الضياف اللي دخلوا معاهم مع رشدي. يعطيكم الصحة وانت ان شاء الله يا ربي كل واحد يوصل يحقق أمنية تاعو وربي معنا كاع. Bye، بسلامة. كن جاوك اللي كتبقاو على خير كيف ان شاء الله. بسلامة، bye.